السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أين كنتم فيانكم وي يبادي سبسة هبي يهول هوزي أقربينكم أهوي يسوم مني فضائلة يسوم مني أجرك من الله لهونا نبي عليه الصلاة والسلام باوالكوي إنزيو قربكم كماو هبي فيكو سماموني تتكمو مكالهاش. وقال الله تعالى في محكم تنزيله والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات الذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. الله بقرآنك من بالا صومنا يصومنوني سبسا አባችም ሆነ እንዳች አጅርኑም በጣም የሮሬን ግዝ አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ነጌሳ የቂያማ አያም የሮሬ ግዝ አዘጋጀሁንማው ሶመና ይሶምናንም እንዳች ይሶምናንም አባች ሀጲ ዚክረ ያበዛን ሰብ አላህን ዘክሮት لا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله والله أكبر بلوت يعني أجره بتأم يرورين بالنا كان الله سبحانه وتعالى يا والكان إنكم أباتشم بنا إندات باللثنم يكيرون سبسة تبوز جز تيتفقد عن جز يكيرون السبسة إنكم تصومن جاي يدب ليمانا بالوني أولا كان الله سبحانه وتعالى. وقال الله تعالى كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. من بالا جيسيك يا مأم الله سبحانه وتعالى سبي جنة وستيا قباني بلو سكو تدستوا أفربلوا يلان لمن بعد الدنيا در صوم منكموني أتيلفكمهم صوم منكم تتبدوا تسكوا ليه باموني نفسيام كشان جزولا أنبيو باموني إين فريموني ليه باموني صوم منكم يأتيلفكم لهون إيت هندي أكو ودانا بلو سكو أفربلو يلانا الله سبحانه وتعالى في الأيام الخالية بلوت في الدنيا بعد الدنيا وسط بلوتا. قال الوقي وغيره هي أيام الصوم أيام الخالية بلوت صوم منكم يأتي لفكم موتة أياما إشعنا لاكاكي صوت بلسكو بالنك عني بجنة الله ياستستي معنا بالوني نبي معالكون عليه الصلاة والسلام. وعن سهل بن سعد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن في الجنة بابا يقال له الريان يدخل منه السائبون يوم القيامة لا يدخل منه أحد غيرهم. من بالو سهل بن سعد يتبالو صحابته يصحابان سم هنكبالو نبي عليه الصلاة والسلام هنكبالو آلكو بجنة ريان لين برارة ريان لين يقبوان برارة بيتاي بريانو يقباني صوم مننيان بس يصوم مناني صوم منك بعداف كإنزاني فتاني وهاتا بتسي قبانا صوم منن يبقى برير بري هبيتون توتمك قانا سب إلى قبي لصوم منن ين بتسيت يتاي كتانوي الزقاجات قبلوي لصوم منن ين بالوني نبياتنا عليه الصلاة والسلام أوالكون بالوني يودنا لا يدخل منه أحد غيرهم فإذا دخلوا أغلق فلم يدخل منه أحد. ثم ننجي بقبر تأيبر
حدم سبقة إلى قبل من الآن تيرر هون توي بري هون توتن بيت لمن توهن حد إتهوناني يجبان سب إلى تفقدني صوب من الناد بيت يجباني رواه البخاري ومسلم بخاري مسلم هد إتهونوني أوالك يعني بقنا حديث من بالو أنه قال فإذا دخل آخرهم يمترشنهم يريري فدوني ودا بريان بري يقبوغنا تأيرير أغلقا بري الزقانا بالو نقوني من دخل شربا هني بري يقبسب بريان يقبسب يسچان الله مرت أني نقاني ياقوم سان جز إيمان جز يسكين جز الزقاجاني هني بسومن ياتلفو يسبسه هندي بيتتي يهني نجا سومنكم ودركم والكموم بيتتي أفهم ألوتكم سكو هندي لاني الله سبحانه وتعالى هني يسكين جزام يوبان بيتاي بسكرير من شرب لم يزمع أبدا تأيرر إس كما تنبيون حدمت إملين جز إلزيز سلم إلى الإيمان وأنا سجسب أبدا يري رمزك يتإيمان جزيل تإيمان مطلام كاتفني أنا بالوني نبي عليه الصلاة والسلام عليكم وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله عز وجل كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به أبي هريرة بالنم الله يودد النماني من بالو نبي عليه الصلاة والسلام هين كتيدو سماه بال الله سبحانه وتعالى هين كبالان يسب ولد يعنيان بلا هلم لققنك ققمك أفريلان ققمك التكم بيانا لققنك بال يسب ولد تيانيان قسولم تفي في يايبل حدي صومن الدبله هلم كبي سقدم صدقان بياوت زكان بياوت حجم بيان قرآن بيقرأ يرك بيان أجر على إيه وتكوب على الله إلا الصوم بال هلم جز سبول دانياني جزولم لقق مكا يرك بياني من دك صوابك إيه وتكوياهو صوم من النتيك أربال يصوم من النيا على ولا كوبال يصوم من النيا صوم من يهيتا يبتاني يصوم من أجر على ولا كوياو إيه جاجي هتا يكتان هنا لاني كتان لاني يوبياهو بالا والك صوم من بلوت معنويا ظاهريا له جناي تيسقديم يانزوان زكام تياوت حجم تيت قرآنم تيكارا ما نم عبادتي يعني يانزوان صوم من النجن إلى أنزوي حد سب بلعني توفنك عني تاتم مطلع فطر بيل صوم من كوبيل ما يشلي بيان حد مش لان سبيل لقيتاي اللهان بالفريالان إلى صوم لقيتاي إهين فرنك عن اللي بالاني تيبل أتيسج كشيان قسو الله دقاني لوالا إيت يوهانا جزاءك يوهانا ثوابك هن الله ننبه لوالا كيوه بالا الله سبحانه وتعالى يتقباني هن الله يوني أنباهون إيقاقي وبيا بلا أكم من بالو والصيام جنة صوم من بلوت من جزن داتون لوانا سيفي يتكلاك القوانا
سيفي لا يجي هاي حرب لا يجي هنكو كده بلو بياني وهان جنة له أدق اللي يجيج يتكلاكل بيانجز بلوت صوم من هان كالين تجرى يكيران تجرى جرى اللي يمت ياترين يكدب لنا بعلوني أولكم فإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يسخب هبي صوم من إنكو يتكلاكل له نئت تجرى يكيران له نئت من بالو صوم من يهونكم أيام يصوم منكم أيام بوزغز أتاوالكو بال فلا يرفث بوزغز أتاوالكو أي تقمان جز كذبة هي ماتا سبع شانوتا بكذب مسكروتا هدقو بال ولا يسخب هبي تبل أيبال تبل أيبال سبع الدنيا بتانكتا تبل أيبال حد سب فإن سابه أحد أو قاتله فليقل إني صائم حد سبت عني بيسد بي وي بيوك أي بلوت يا نبي من جزن إني صائم إيه صوم من النيانكو ويبلاني يودي إيه صوم منكو صوم من النيانكو تيتاي يبزا جنجزتوها تواقوتم تصادبوتم إلى تكيس فليقل إني صائم إيه صوم من النيانكو يبلاني أولك بالو نبياتنا عليه الصلاة والسلام والذي نفس محمد صلى الله عليه وسلم بيده يهت نفس بينجك بالتي الله قوشت يتراولو نبياتنا عليه الصلاة والسلام لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك هني ترتي مجمر يامتو إذا من قزن هن نقزل يردونا صوم مننيا أفكا يافكا يسون كده بالله إيت مسكتي لوان ستو يبزا يتيمانا يبزا يسون تان بالوني أوالكم فم الصائب أطيب عند الله من ريح المسك مسك بالوت تشتو يهلو يتقلان يبلاين بجنة وسط بلام يتقاقم بياني يعني يسلم سونكناكا وهاتا توها يبزا يسوم مننيا يأف هانكو سونتان الله بلا ملايكا بالوني أوالكون أكم من بالو للسائم فرحتان يفرحهما إذا أفطر فرها وإذا لقي ربه فرح بصومه صوم مننيا هوشت أفران علي صوم مننيا هوشت تجنا أفرلانا الله أفران يوابيان هوشت تجن هدي يا بيافترين وقت أفرلان بيافترين وقت أفرلاني رزقي لك أربع يطلون تالله يتمت إنيان أفران علي هوشتنيا أفران جيسا يقيام أيام بسومن يسومن الله فقق ببالا بفجأة افتتيانجي بقيتتي وقت أفرلانا هي هوشت أفران علي يبعلوني نبياتنا عليه الصلاة والسلام أوالكون أبي إن أفراني ركبيني إيتك تاليني فيك أن يصوم من لهونجن صوم من ترزقوا تمي بستيون بوزغز على والكوتن
أرمتم سمنوت ألبي إنم سمنوت ألبي إنجيم سمنوت ألبي إنجرم سمنوت ألبي أي تفقد أنجز الكربوت الأسود ملوت كل عمل ابن آدم يضاعف الحسنة 10 أمثالها إلى 7 ضعف إلى 700 ضعف قال الله تعالى إلا الصوم من بالوكم نبياتنا عليه الصلاة والسلام يسب ولد يانيان حسنات يانيان فيبل باسر يتبازل باسر يابزنيا السلم دبمو فياي بلا تي دبلي باسر تتبازل اسكا سأبت بكل يهلان يدانا بان بس أبت بكل يتبازنيان قال الله تعالى إلا الصوم بس أبت بكلم يا بزنياو يا بركتنياو بالاني الله باوالك دير أكم صوم منتيك أربار يصوم من السلام التسالة لمن فإنه لي وأنا أجزي به صوم من ما يهيتا يققي إيه يكتاني لاني يونياني سوابك إيه يوبياهو ألا والك يا بالا الله أوالك وأنا أجزي به لمن يدع شهوته لصوم مني بالاني نفسك تكشيات يقس يسب ولدك شان يقس ولم وهان ولا أنبيو بالاني تاقد وانا لأيتاي نفسيك بلا قستتاين جتتا بربري هدجي أدبشي صوم مني أتات في بن بالاني أنبيو لباليت إيت وطعامه رزقمي تيات كيشي تيري بي إلو بالاني أنبيو لباليت من أجلي إنه اللي يعني لماتا ليه من بالا عني لان الله ليه من بالا ما سال بينا ما ركب بينا يكشك بيون يكشك زبيبال يكشك زبيان إيه نمم لفريت لقيتاي ينوي يصوم مني أجرك صوابك هن اللان باو على والك ياو سلامك إيه جني كفليا إيه تيوباو لك إلي بلوتس للصائم فرحتان فرحة عند فطري لا صوم مننا هوشت أفراد أكواب كما بال الله وفرحة عند الفطر هدي أفران بيا فطر بيان وقت هدي يقيام نجا تالاتي الراكبي أفران الله يوبيان أفرلان أكتيان زين من قدام بيون هايرتي لتقبت تون أفرين سلي تصلا هي أفران يبقى وقت لزيجك يطلون تعالى يتتابعينجس هن أفران الله تقبان يا هد يا اللي كذا إلو عنجي تبالانجس على بنيامس بعد هايرتي لتقبى جيجي ثاني شك بات بيات بمشي وطبيعي شك باتات وطبيعي شك باتات حتى بتتكراكر أكل تقبلن بالان مشي يا زوفي من بالا كو سبسا عمر بوتان بلوتا تقبات النقطة بالاني أوالك عمر قاقنك إلو قبو باتات هابي هي تايمينج زن بتقباتي وقت أفران الله بلوت هن أفران الله توبان وفي رواية الترمذي
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن ربكم يقول كل حسنة بعشر أمثالها إلى 700 ضعف. بقنامي ترمزي بزقبوي باوالكوي حديث ነቢያችን አለይሂ ሰላቱ ወሰላም ይንኩባለውን አላህ ይንኩላል ሁሉም ፈየብል ለአላህ ባለኔ አንዋን ፈየብል ሁሉም በ10 ይትባዛል ባል 10 ሚ استسعبت متو بقي لجاغو يدان تدرارب هابي والصوم لي وانا اجزي به يصوم مننا اجرجن تيمي بزن وهانا ايه توبا بان اكم عليك والصوم جنة من النار صوم من تجرى ياترانا يكيرانا زرا ليزيز بي صوم من يتكلاك للنان ولخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك فإن جهل على أحدكم جاهل وهو صائم فليقل إني صائم إني صائم هابي أفمك يصوم من الناي فيكو أن يصوم من إيت تالله إيت تمسك بزي يصوم تال بالون هنم دبل على كوان عد سب وي أيسلان سب جاهل سب متاني حد جز بالا بيسد بمو حد جز بيلابو بيا إندو يانو زانجز بيا والك إيه صوم من النيانكوس إيه صوم من النيانكوس إيه صوم من النيانكو بلوي دي بابلو بلوي بالوني نبي ياسن عليه الصلاة والسلام عليكم هانك بالجنا صوم منك إلى طف صوم منك تغير الديان. وفي رواية لابن خزيمة كل عمل ابن آدم له الحسنة بعشر أمثالها إلى 700 ضعف قال الله إلا الصيام فهو لي وأنا أجزي به يدع الطعام من أجلي أكم ابن خزيمة بعد بكل نبياتنا عليه الصلاة والسلام يبادو يتياوالكم صوم من تغنى بل يبزل هون إيت الله ليه بالاني هد سب يبل آياني يسجياني سبنتك كشياني نفسية كشياني هنه لم أنبيو بالاني لا دقا إيت كفلاو هن لن كفلاو باهوني على ولكو لكم إلي بلوتنس يدع الطعام من أجلي ويدع الشراب من أجلي يسجانم قزل لهيت بالها دقا يبال أنا مقزل لهيت بالها دقا وإن كان يقارك اندسا صوم من يبهونا إلى قربيت إشانا بياد جيتان لما بال لهي بالاني يوهاني أجرك يوهاني ثوابك سلام كندالان نبا على والك يوبال تولم كبزال بالان أكم بقنامي حديث دبابلوني أوالكون وخرج الطبراني بإسناده عن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الأعمال عند الله 6 عملان موجبان وعملان بأمثالهما وعمل ب10 أمثاله وعمل ب700 ضعف وعمل لا يعلم ثواب عامله إلا الله عز وجل من بالو تالله إيت بال بسدست يتكافلان تالله إيت يعني بال بسدست خوشتي ياتو يجبونا نمقس ويجرى ويجنة أكم خوشتي بامسايدم أينت صوابا نمركبون بانو أينت حد باسر
يتبازن حد دمو بسعبت بكل يتبازن حد يبل يمتقرش هايبل جن حدمك دموزك إلش لي حدمك ታላህ ውጪ ታላህ ገነሰብ حد مش لانيل بالوني والك هوشتي فأما الموزباني هوشتي يمزمراي جنة ويجرا ياتويجباني من جزن بالي بيسالويمو فمن لقي الله يعبده مخلصا لا يشرك به شيئا وجبت له الجنة أبالو نبياتنا عليه الصلاة والسلام حد سبع اللهان ببتنينتك بتعناني حدم تيدبل بتأم تيدبل جناجز حدم تيتجزا وهان بت تيتجزا نبراني حدم جنا يالا شارك لهون جن جنة لوها كتبات النيات جنة الله يا جبايان وجبت له الجنة جنة وجب النيات ومن لقي الله قد أشرك به وجبت له النار يكيام أيام الله تيراكب بالله يا شارك لهون جنا جزا دربنك أنا جنا جزا يتجزان جز بهونه جيراني وجبنا جيراني الله جهنم يا جبان بلوتن أكم هوشتي ومن عمل سيئة جزي بها لك بامسايدهم يركبوني حد سب وانجل بياشن وانجل يعني جنا حد وانزل بالتان يتكتب بياني بامسايك ومن أراد أن يعمل حسنة فيجزانه بالاني بيتمين ينية وقتا فلم يعملها جزء بمثلها يعني هو بالنا التميتي هذا كي لا تميني إيت لنية إيت حد حسنات يزيفني عن الله بامسايك ومن عمل حسنة فيبل يعني سب أكم نية نار أني أستر إتفرك بان باسر إتفت باز النار ومن أنفق ماله في سبيل الله إنكو بالله أنقى داني مسافرا يهنا أنقى تقوت أبياني بونقليت مكاني غارك الجيجي سبا بتلي بالله منقد بالله أنقى وطاني يتكلاك الاني سبا لوها هاد جزء الله بوابوت يد بيان جزء أبي الزوت ضعفت له نفقته الدرهم ب700 يدرارب النيالوها حد بر بس أبتو بكل تتبازنيات حد بكل حد بر دينارم يكون بس أبتو بكل يتبازنيان بالوني أوالكم والصيام لله عز وجل صوم من جنت إيبي لولين صوم من يالهاتا لا يعلم ثواب عامله إلا الله لا صوم من يتعامل صوم من يسبع يو بيان أجرك ثوابك تعالها اللي حتى مشلان إيلا بالوني عليكم صوم من بلوت قال ألون فياي صوم من تي صوم من على سب الله شينا وعن أبي أمامة رضي الله عنه قال قلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم مرني بعمل قال عليك بالصوم أبي أمامة يلو إيمان صحابة من بالونيات الألفون يا والكون نبياتنا عليه الصلاة والسلام
هينكو باهويمو إيقابو من بلالاش جنة يا جمانيانجز اللهان ياتوي دانجز تالله يتفيقو تسات ليشانجز من بلنا باهو تسالكويمو هن وقتهن من بالو قال عليك بالصوم وهانو بكشيها صوم من يهون صوم من بالو صوم من فإنه لا إدل له صوم من بلوت حتمتوها قتلان جزئيلا تلهم جزي بزان بالو قلت يا رسول الله مرني بعمل قالوا أكو من دي إزونس فيا بلا يموك على عليك بالصوم صوم من هنا صوم من بالي أكم فإنه لا عدل له تصوم من يسمد أتنانجس هدم إلى بال قلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم مرني بعمل أكم دبابلا قال بلا يودونس بلا يمكن أكم صوم من ما بالي سلام تصوم من حدم جز كتلان جز إلى بالوني إيوة دنيا حبي صوم من بلوت يرورين بتلي دمو برمضان بهونا سرمك بإتفا رمضان لنبي أمة رحمة سرمك هلم جز الله برمضان يا نبيون أمته وانجلك ترقنا نقلن يعني جنتك فتاني جهنم نزقاني يستست بعنا الوقت صوم من إن لانا لينجز إيلا من بالو أبي هريرة باوالا كوي نبي عليه الصلاة والسلام ينتيلو سماهولا أغزو تغنمو هيدون دي زمتان وطو زمتو جهادم تساتف لمن مركم تركبون تماركو تستون بال وصوموا تصحوا صوم منو يصوم منكم جنا جسمه مفيجيونان فين تتركبون إلى أن تيموا صوم من فين تعمتان بال وسافروا تستغنوا مسافر لا تمهيدو مسافر ناس بلوت بحلال أنجيت كلاك الان سبلم مسافرن بالله تأنجيدا لحلالم نقد هيدو تفيان ما ينبليدا بوز سونكنا يا متان يتبلاشان هيدو تقلاقلو الحركة يزيد البركة بهيتكم تتبقى قوم دوريش تونهم بالوني نبي عليه الصلاة والسلام هن شيش تقيستا إيزازو حد من قزن جهاد هيدو زبتو تركبوا مركو تماركو تستوم خوش تنياوي سوم منو جسمه مفيونان عافية تركبون شيش تنياوي هيدو تقلاقلو دوريش تونو بعدوني نبياتنا عليه الصلاة والسلام من سورة مكرا مكرونانا شيزونان بالونا قوني يعالكوني طبراني بحديث نوم أوالكوان سندمك فيان بزت مت أنكر بالنجز هبي صوم من جيزان أكو صوم مننا فيكو صوم مناني فيك صوم مناني تدست عن جنة تيجباني أفرتي لاني سب الله شينا كلمنا بيتاي برمضان فيكو حديثي لسمناني ببلاويني إهم إني أتم لتتقاموا باهو نيت كوني ياتلالفوكوي كلمك ثوابك الله يابنا كلمك يتقام بعد ميو قريت الله شي هبشتيتك عناو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.